الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ازيكم أبنائي وبنات الطلاب؟ النهاردة إن شاء الله هنشرح الدرس الثالث أسلوب المدح والذم. يلا تعالوا معانا ومعايا كده بالراحة نركز إيه هو أسلوب المدح والذم. لو أنا جيت قلت أسلوب المدح، أسلوب المدح يعني إيه مدح؟ المدح يعني أنا بمدح شيء معين. مثال، لو أنا بمدح الخلق اللي هو خلق الأمانة، الصفة بتاعت الأمانة. صفة الأمانة هي صفة جميلة، لكن صفة الخيانة هي صفة ذميمة. فأنا همدح صفة الأمانة وأقول إيه؟ نعمة الخلق الأمانة. طيب يبقى أنا كده مدحت الخلق اللي هو خلق الأمانة. طب لو أنا عايزة أمدح بردك بلفظ آخر هنقول حبذا الخلق الأمانة. يبقى كده أسلوب مدح. يبقى عندي هنا لفظين لأسلوب المدح، نعمة وحبذا. طب أسلوب الذم، إزاي أذم الخلق اللي هو خلق الخيانة؟ هنقول بئس الخلق الخيانة، أو أقول لا حبذا الخلق الخيانة. يبقى عندي لفظين لأسلوب الذم، بئس ولا حبذا. طيب تعالوا معايا كده بالراحة نقول مما يتكون أسلوب المدح والذم. يا ترى بيتكون من إيه؟ بيتكون أول حاجة من فعل المدح، فعل المدح والفاعل والمخصوص بالمدح اللي أنا قاصد أمدحه. طيب لو أنا جيت قلت إيه هو فعل المدح هقول نعمة. ده أسلوب المدح. هنا بيكون من الفعل اللي هو نعمة، والفعل بتاعي الخلق اللي بيجيلي على طول بعد نعمة أو بئس الخلق، وبعد كده اللي أنا خصيته هنا بالمدح اللي هو إيه؟ الأمانة. طب نشوف الإعراب بتاعي. الإعراب بتاعي بيبقى إعراب ثابت. نعمة هو فاعل ماضي جامد مبني على الفتح، ده إعراب ثابت علينا كلنا إن إحنا نحفظه كده. ده إعرابه مش يعني لا يختلف عليه اتنين. لو جالك في الامتحان هتحطه بنفس الطريقة ديت. طب الفاعل عندي هقول فاعل مرفوع، الخلق هنا هيرفع بإيه؟ هيرفع بالضمة، يبقى فاعل مرفوع بالضمة. طب الأمانة اللي أنا خصيته بالمدح هنقول عليها مبتدأ مؤخر مرفوع وعلامة رفعه الضمة. يعني إيه معنى الكلام ده؟ معنى الكلام إن ممكن تكون أصل الجملة أساسا الأمانة نعمة الخلق، فالأمانة هنا أساسا هي مبتدأ، لكن أنا لما جبتها هنا جبتها بقت مبتدأ مؤخر لأني عملت تقديم وتأخير. نعمة الخلق جت في الأول والأمانة جت بعدها، فبقت الأمانة هي مبتدأ مؤخر مرفوع وعلامة رفعه الضمة. أو ممكن أقول خبر لمبتدأ محذوف تقديره هي. يعني أصل الجملة نعمة الخلق هي الأمانة، فهي الأمانة هنا مالها؟ لو بصينا لها هلاقي إن هي الأمانة هي خبر لمبتدأ محذوف، اللي هي الأمانة دي خبر لمبتدأ محذوف تقديره إيه؟ هي. يعني هي ديت هي المبتدأ والخبر بتاعها الأمانة، هي خبر لمبتدأ محذوف تقديره هي. يبقى أنا عندي الأمانة يجوز فيها وجهين، إما أن أقول عليها مبتدأ مؤخر مرفوع علامة رفع الضمة، أو أقول خبر لمبتدأ محذوف تقديره هي. تمام. طيب نفس الكلام لو أنا جيت اتكلمت وقلت أسلوب الذم، بئس الخلق الخيانة. بئس هنا دوت الفعل بتاعي، الخلق هي الفاعل، والخيانة هي المخصوص بالمدح. طب أعربها إزاي؟ بئس أيضا هعربها فعل ماضي جامد مبني على الفتح، والخلق هعربها فاعل مرفوع علامة رفع الضمة،
والخيانة هيجوز فيها الوجهين، إما مبتدأ مؤخر مرفوع وعلامة رفعه الضمة، أو خبر لمبتدأ محذوف تقديره هي، يعني أقول بئس الخلق هي الخيانة. طيب يبقى ده إعراب ثابت هنحفظه كلنا، لأن هو دوت اللي أنا أقدر لو جالي أي أسلوب مدح أو ذم في الامتحان هو ده إعرابه، إعراب ثابت. أشكال فاعل نعمة وبئس. هنا الفاعل بتاعي اللي هو نعمة أو بئس، الفاعل بتاعي ده اهو، الفاعل بتاعي ده اهو بيجوز فيه كم وجه؟ 4 أوجه، بيجيلي على 4 أشكال. إيه يا ترى الفاعل بيجي شكله إيه؟ تعالوا معايا نبص. لو أنا جيت قلت رقم 1 يكون معرف بأل. مثال لو أنا قلت نعمة في أسلوب المدح الصفة الرضا. بص هنا نعمة هذه الفاعل، الصفة هي الفاعل، الرضا المخصوص. الفاعل عندي هنا معرف بأل. لو أنا جيت في أسلوب الذم قلت بئس الصفة هنا طبعا صفة سيئة لأن قلنا بئس، يبقى بئس الصفة الكذب، يبقى الصفة هنا هلاقيها بردك معرفة بأل. لما أجي أعربها إزاي؟ هقول الصفة فاعل مرفوع بالضمة، وكذلك هنا فاعل مرفوع بالضمة. حطيتها في بئس أو حطيتها في نعمة، الفعل عندي إعرابه هنا إيه؟ إعراب ثابت. الحالة التانية يكون مضافا للمعرب بأل. يعني إيه؟ يعني هلاقي هنا صفة هتجيلي نكرة وهيجي بعدها معرفة. النكرة اللي هي الفاعل والمعرفة هتعرب هنا مضاف إليه. أنا كل اللي يهمني كلمة الصفة هي ديت الفاعل، برضك هعربها هقول عليها إيه؟ هنقول فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة. بئس صفة المرء الكذب، أدي برضك نكرة، جت نكرة اهي وأضيفت إلى المعرفة اللي بعدها معرفة. المعرفة اللي بعدها طبعا قلنا هنعربها مضاف إليه. هنعربها إيه؟ مضاف إليه، مضاف إليه مجرور بالكسر. طيب أنا هيلزمني الصفة هي دي اللي أنا هعربها، هتبقى فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة. نمرة 3 ممكن الفاعل عندي يجيلي ضمير مستتر مميز بنكرة. يعني ايه معنى الكلام دوت؟ بصوا كده معايا، أول حاجة هيجيلي نعمة، أدي ده الفعل بتاعي اللي هو فعل المدح. بعد كده هيجيلي الفاعل. طب هل يا ترى صفة دي هي الفاعل؟ لأ. لو أنا لقيت الكلمة اللي واقعة بعد نعمة وبئس مالها؟ هلاقيها هنا هوت منونة بالفتح، نعرف على طول إن ده تمييز. ده ماله؟ تمييز، والتمييز بيكون ماله؟ منصوب، دائما منصوب بإيه يا ترى؟ بالفتحة. الله، أمال فين الفاعل يا ترى؟ في هنا فاعل بس هو ضمير مستتر أنا اللي هطلعه، اللي هو إيه؟ نعمة هي صفة الرضا. يبقى هنا الفاعل عندي ضمير مستتر، ميزته بإيه؟ ميزته التمييز، التمييز اللي بيجي بعده، وبالتمييز بيجي نكرة، بيجي نكرة. بئس صفة الكذب أهي جالي بعد بئس كلمة منونة بالفتح ونكرة، نعرف على طول إنها إيه؟ تمييز. والتمييز ماله؟ إياكوا تقولوا مرفوع ولا مجرور، التمييز دايما منصوب. هنا هيكون منصوب بإيه يا ترى؟ بالفتحة. طيب فين الفاعل بتاعي؟ الفاعل ضمير، هقول كده والفاعل ضمير مستتر تقديره إيه؟ هي. تعود طبعا هي على صفة، لأن صفة مؤنثة، أقول بئس هي صفة الكذب. طب لو جالي هنا بعد نعمة أهو الاسم اللي بعده أيضا نكرة منصوبة، يبقى أقول إيه؟ نعمة خلقا أيضا هي تمييز منصوب بالفتحة. فين الفاعل بتاعي؟ أقول هو نعمة هو خلقا
الرضا، ولا أقول نعمة هي خلقا الرضا، أو النعمة هو خلقا لأنها تعود على الخلق والخلق مذكر، يبقى نعمة هو خلقا الإيه الرضا. يبقى الفاعل ضمير مستتر تقديره هو يعود على الخلق. طب نعمة يا ولاد أعربها إيه؟ أهي نعمة هقول عليها فعل ماضي جامد مبني. مبني إيه يا ترى؟ مبني على الفتح. طب والرضا يا ولاد هقول عليها الإعراب اللي احنا واخدينه فوق، مبتدأ ماله مؤخر مرفوع بإيه؟ بالضمة. ويجوز في الوجه الآخر اللي هو إيه؟ هقول عليه خبر لمبتدأ محذوف تقديره نعمة هو خلقا هو الرضا. الرضا يبقى خبر لمبتدأ محذوف تقديره هو، يبقى يجوز الإعراب ده صح والإعراب ده بردك صح. هقول ده أو ده في الامتحان. طيب بئس صفة الكذب. بئس زي ما قلنا فعل ماضي جامد مبني على الفتح، والكذب هتبقى مبتدأ مؤخر مرفوع بالضمة اهي، مبتدأ مؤخر مرفوع بالضمة، أو خبر لمبتدأ محذوف تقديره بئس صفة هو الكذب هو، يبقى تقديره هو يعود على الايه؟ على الكذب. تمام. بئس خلقا الكذب نفس الكلام، نفس إعراب نعمة خلقا الرضا. طيب الحالة الرابعة لأفعال نعمة وبئس، الحالة الرابعة بتاعتي أن يكون كلمة ما أو من الموصولتين. تعالوا بص معايا للمثال. لو أنا قلت نعمة ما تتصف، نعمة ما تتصف به الرضا، طب دي صفة الرضا. بئس ما تتصف به السخط. السخط طبعا هي صفة ذميمة عكس صفة الرضا، إنسان يسخط على على حاله يبقى عدم الرضا، ده معناها عدم الرضا. طب نعرف المثال ازاي؟ لو انا قلت نعمة ادي الاعراب الثابت، نعمة فعل ماضي جامد مبني على الفتح. طب ما هنا هعربها ازاي؟ هقول ما اسم موصول مبني في محل رفع ايه؟ فاعل. يبقى هنا الفاعل فين؟ شاطرين، خليكم معايا كده ركزوا. يبقى هنا الفاعل عندي اللي هي ما. الله، امال تتصف به دي ايه؟ هنقول دي جملة صلة الموصول لا محل لها من الإعراب. خلي بالكم النحو جميل جدا، كلها يعني حاجات احنا هنحفظها وعلى أساسها هنبدأ نحل في الامتحان. الإعراب ده إعراب ثابت. يبقى ما هي اسم موصول مبني في محل رفع فاعل اهي ما. طيب اما يجي لي هنا فاعل ويجي لي ادي الفاعل بتاعه، طيب يبقى بعد كده اقول ايه بقى؟ اقول والجملة الفعلية اللي هي نعمة ما في محل رفع خبر مقدم. تعالوا كده نسجل الكلام دوت. يعني عندي نعمة هي فعل وعندي ما هي الفاعل. هنا الفعل زائد الفاعل في محل رفع خبر ايه؟ خبر مقدم. نبص للإعراب بتاعي هنا اللي أنا كاتباه. يبقى أنا عندي تتصف، هقول عليها احنا قلنا هنا جملة صلة الموصول تتصف به، هنا هعربها فعل إما جملة أقول كده جملة صلة الموصول لا محل لها من الإعراب، أول عليها فعل مضارع مرفوع بالضمة والفاعل ضمير مستتر تقديره أنت. نعمة ما تتصف أنت به، وبه جر ومجرور، وجملة صلة الموصول تتصف به لا محل لها من الإعراب. ممكن نختصرها في هقول تتصف به جملة صلة الموصول لا محل لها من الإعراب، وكده تكون خدت الدرجة كاملة في الامتحان. مش شرط ان انت تعربها الاعراب الايه التفصيلي اللي هي تتصف به، لكن لازم نعمة نعربها هذا الاعراب وما نفس الاعراب. طيب الرضا هنا يجوز فيها وجهين، اما اقول مبتدا مؤخر مرفوع بالضمة،
أو أقول خبر لمبتدأ محذوف تقديره هو. يبقى إما هي الجملة بتبدأ إزاي؟ أقول نعمة ما تتصف به الرضا. الرضا هنا هي مبتدأ مؤخر، يعني أصل الجملة إيه؟ الرضا نعمة ما تتصف به. أصل الجملة الرضا نعمة ما تتصف به. يبقى هي أصلها إيه؟ أصلها هي مبتدأ بس هنا اتأخر، أنا رجعتها كده لأساسها. طيب أو أقول عليها، أقول نعمة ما تتصف به هو الرضا. دي أصل الجملة بتاعتي. بئس ما تتصف به السخط نفس الإعراب السابق. نفس الإعراب السابق، نفس إعراب الجملة الأولى اللي هي نعمة ما تتصف به الرضا. طيب نعمة من تصاحبه الوفي. هنا الفاعل بتاعي من. الفاعل بتاعي من. قال لي هنا نعمة ما تتصف به الرضا. اللي أنا هتصف بيه اللي هو إيه يا ترى؟ اللي هي الرضا. صفة الرضا ديت صفة غير عاقلة، يبقى هنا جت ما لغير العاقل. تعالوا بص المثال ده، نعمة من تصاحبه الوفي، يعني نعمة اللي أنا هصاحبه الوفي. يبقى من دي عايدة على اللي أنا هصاحبه، يبقى إنسان عاقل. يبقى من هنا تكون لإيه؟ للعاقل. يبقى تاني نعمة ما تتصف به السخط، يبقى نعمة اللي هي صفة السخط، يبقى الماء ديت عايدة على إيه؟ عايدة على غير عاقل اللي هي الصفة. لكن من بئس من تصاحبه الخائن. بئس الشخص اللي أنا هصاحبه الخائن، بئس الذي تصاحبه الخائن. جت من هنا بمعنى الذي، فهي برضك اسم موصول بس عايدة على الشخص، يبقى هي من هنا الإيه؟ للعاقل. طب هنعربها إزاي؟ أيضا نفس الإعراب السابق. هقول على نعمة فعل ماضي جامد مبني على الفتح، من اسم موصول مبني في محل رفع فاعل، والجملة الفعلية من الفعل والفاعل مالها في محل رفع خبر مقدم اللي هي نعمة من، هي في محل رفع خبر مقدم. وتصاحبه دي جملة صلة الموصول لا محل لها من الإيه؟ من الإعراب. الأصل الجملة هنا اللي هي الوفي نعمة من تصاحبه، أصلها إيه؟ الوفي نعمة من تصاحبه. يعني الوفية أساسا هي مبتدأ، لكن أنا هنا أخرته، فعشان كده أخرت أقول عليها مبتدأ مؤخر مرفوع بالضمة. وإمتى أقول عليها خبر لمبتدأ محذوف تقديره هو؟ أهي أصل الجملة أهي. لو أنا قلت نعمة من تصاحبه هو الوفي، يبقى هو الوفي كده على بعضها مالها؟ هي خبر لمبتدأ اللي هي الوفي، خبر لمبتدأ محذوف اللي هو إيه؟ اللي هو لأنها هو دي هي المبتدأ. يبقى أنا عندي هنا يجوز فيها وجهين الوفي، إما مبتدأ مؤخر زي المثال الأولاني ما وضحته لك، إن أنا أخرت هنا الوفي أخرتها ورا وهي أساسا هي مبتدأ في الأول، أو إن هي خبر للمبتدأ المحذوف تقديره هو عائد على الشخص اللي أنا إيه هصاحبه. طبعا الإعراب بئس من تصاحبه الخائن هو نفس أيضا الإعراب السابق. تمام. عندي بعض الملاحظ كده، الملاحظ بتاعتي ملحوظة هامة. بعد من أو ما تأتي جملة صلة الموصول بتفصل بينها وبين المخصوص وليس لها محل من الإعراب. يعني أنا لو جيت هنا قلت أهي نعمة من تصاحبه الوفي، من تصاحبه، الجملة بتاعت تصاحبه دي هلاقيها فعل أهي، هنا تصاحبه جملة فعلية. الجملة الفعلية اللي وقع بعد من اسمها جملة صلة الموصول. جملة صلة الموصول تتصف هلاقيها فعل وقع بعد ما، يبقى دايما تتصف تصاحبه. الاسم اللي واقع بعد صلة الموصول اللي بعد اسم الموصول اسمه جملة صلة الموصول، بيفصل دي بتفصل ما بين الاسم الموصول وما بين المخصوص بالإيه؟ بالمدحي أو المخصوص يا ترى بإيه؟ بالذمي. مالها؟ قال لي إن هي بتكون لا محل لها من الإعراب، ليس لها محل من الإعراب، وزي ما احنا قلنا ما لغير العاقل ومن للعاقل. رقم 3 بيقول لي يجوز تقديم المخصوص على الفعل. ده الكلام ده في نعمة وبئس فقط.
مثال لو قلت الأمانة نعم الخلق، أدي أصل المثال إيه؟ أصل المثال الخلق أو نعمة الخلق، نعم الخلق الأمانة. هنا ممكن الأمانة تتقدم على إيه؟ على نعمة الخلق، يبقى هنا يجوز إن المخصوص ده يتقدم على نعمة الخلق على الفعل. كذلك الكذب بئس الخلق، يبقى أنا عندي هنا المخصوص ماله؟ المخصوص هنا جائز التأخير، يجوز إن أنا أقدمه ويجوز إن أنا أأخره. أهو المثال بتاعي الأمانة نعمة الخلق، لو أنا عايزة أعربها إزاي؟ أهي الأمانة اللي هي المخصوص جت في الأول بقت مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة، لكن في الحالة بتاعتي هنا أنا هقول عليها إيه؟ هقول عليها مبتدأ ماله، زي مثلا نعمة الصفة الرضا، هقول عليها المخصوص هنا إيه؟ هقول على المخصوص هنا مبتدأ مؤخر، مبتدأ مؤخر ماله مرفوع بإيه؟ بالضمة. لكن لو أنا قلت الرضا نعمة الصفة، لو أنا قلت الرضا نعمة الصفة، بقت الرضا هنا مبتدأ ماله مرفوع بالضمة. ونفس الإعراب، ونعمة فاعل ماضي جامد مبني على الفتح، والصفة فاعل مرفوع ماله بالضمة. يعني ما نتلخبطش لو المخصوص اتقدم على الفعل بتاعي. نرجع تاني للمثال بتاعنا. يبقى أنا عندي الأمانة مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة، ونعمة فعل ماضي جامد مبني على الفتح، والجملة الفعلية اللي هي نعمة الخلق. الأول هنعرف الخلق فاعل مرفوع بالضمة، وبعد كده هنقول نعمة الخلق على بعضها في محل رفع خبر للإيه؟ للمبتدأ. تمام. هتكلم بعد كده، احنا كده خلصنا نعمة وبئس، وركز قوي على الحتة بتاعة انه جائز التأخير، لان هيجي عليها اسئلة كتير في النقطة دي. ده بالنسبة اللي ايه يا ولاد؟ ده بالنسبة للمخصوص في نعمة، المخصوص في نعمة وبئس، المخصوص في نعمة وإيه؟ وبئس. طيب تعالوا بقى نشوف حبذا ولا حبذا. احنا اتفقنا ان حبذا هي للمدح، حبذا هي للمدح، لكن لا حبذا تأتي للذم. نبص مع بعض. لو انا جيت قلت حبذا الأمانة، لا حبذا الخيانة، خلي بالكوا حبذا دي مكونة من ايه؟ من حبة بشد الباء، وذا اسم إشارة. لو أنا جيت قسمت الكلمة هنا، حبة فعل ماضي جامد مبني على الفتح، هو فعل المدح. أنا في الامتحان أقول فعل ماضي جامد مبني على الفتح، مش شرط أحط فعل المدح. يعني لو أنا كتبت كده فعل ماضي جامد مبني على الفتح خلاص يبقى أنا خدت درجتي كاملة. عايزة أزود أقول فعل المدح مفيش مشاكل. ذا هو اسم إشارة مبني في محل رفع فاعل، يبقى فين هنا الفاعل؟ اللي هي ذا. جميل قوي. طب والجملة الفعلية؟ قال لي الجملة الفعلية في محل رفع خبر ايه يا ترى؟ مقدم. الجملة الفعلية في محل رفع خبر مقدم. يعني هنا حبذا دي هي خبر مقدم، يعني الأمانة هي المبتدأ المؤخر، لأن أصل الجملة ايه؟ الأمانة حبذا، لكن ما ينفعش إن أنا أقدم الأمانة على حبذا، ما ينفعش. طيب بيقول لي هنا الإخلاص، حبذا الإخلاص. وممكن نقول هنا حبذا مثالي، حبذا الأمانة، حبذا الأمانة. الأمانة هنا هي مخصوص بالمدح، مبتدأ مؤخر مرفوع، مبتدأ مؤخر مرفوع أو خبر لمبتدأ محذوف، بس خلي بالكوا وجوبا تقديره إيه؟ هو خبر لمبتدأ محذوف وجوبا تقديره هو. زي ما احنا اتفقنا ان المخصوص اللي هي الأمانة
وعندي الذا هي الفاعل، وعندي حبة هي الفعل. يعني أنا عندي هنا المخصوص بالمدح أو الذم ماله يا ولاد؟ المخصوص بالمدح والذم في حبذا ولا حبذا ماله يا ترى؟ واجب التأخير. ونركز قوي على كلمة واجب التأخير. خلي بالكوا نعمة وبئس جائز التأخير، لكن في حبذا هو واجب التأخير. يعني ما ينفعش أقول الأمانة حبذا، ما ينفعش أقول الخيانة لا حبذا. قلنا الحبذا للمدح ولا حبذا للذم. تعالوا نبص ليه الإعراب بتاعي. لو أنا جيت قلت لا حبذا، احنا خدنا دلوقتي إعراب حبذا. طب هعرف بقى لا حبذا. قال لي لا هو حرف نفي، أو أقول لا نافية. يعني يقول حرف نفي أو أقول لا نافية. طب حبة هي فعل ماضي جامد مبني على الفتح وهو فعل الذم. وذا أعربها أقول إيه؟ هي اسم إشارة مبني في محل رفع فاعل وهو فعل الذم. والجملة الفعلية اللي هي لا حبذا على بعضها مالها في محل رفع خبر مقدم. والخيانة يا ترى؟ الخيانة مبتدأ مؤخر مرفوع بالضمة وهو مخصوص بالذم، أو خبر لمبتدأ محذوف. ولازم نقول وجوبا. بس ليه؟ عشان هنا المدح بتاعي الفعل بتاعي حبذا، بدل في حبذا او لا حبذا لازم اقول خبر لمبتدأ محذوف وجوبا تقديره ايه؟ تقديره هو. تقديره هو. يعني اقول لا حبذا، يعني اصل الكلام اهي لا حبذا هي الخيانة. يبقى هنا خبر المبتدأ محذوف وجوبا تقديره، اقول بقى ايه؟ تقديره هي، لان هي هتعود على ايه؟ تعود على الخيانة. تعود على الخيانة. طيب ملحوظة هامة نركز فيها قوي. بيقول لي هنا لو أنا قلت رقم 1 لا يجوز تقديم المخصوص بالمدح أو الذم على حبذا ولا حبذا. زي ما اتفقنا المخصوص في المدح في حبذا ولا حبذا هو واجب الإيه؟ واجب التأخير. واجب التأخير، ما أقدرش أسبقه. ما ينفعش أقول الأمانة حبذا. يعني ما نقولش الكذب الكذب لا حبذا. ما ينفعش أقول هنا أقول الكذب لا حبذا. وما ينفعش أقول الأمانة حبذا. ما ينفعش أقول الأمانة حبذا، وهكذا. رقم 2 قد يحذف المخصوص بالمدح أو الذم إذا كان مفهوم من سياق الكلام. لو أنا قلت نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين، أنا هنا بقصد بمدح أجر العاملين اللي هو إيه؟ نعم أجر العاملين إيه؟ الجنة. أنا حذفت هنا الإيه؟ الجنة، لأن المخصوص هنا مفهوم من سياق الكلام. بئس مثوى الظالمين، يا ترى الظالمين مثواهم إيه؟ النار. يبقى بئس مثوى الظالمين النار. يبقى هنا النار ديت هي المخصوص، وأيضا حذفت لأنها فهمت من سياق الكلام. وبكده نكون خلصنا الحمد لله أسلوب المدح والذم، وأتمنى إنه يكون وصل لكم، وهو درس سهل وجميل، وبالتوفيق إن شاء الله. وانتظروني بقى في حل تدريبات كتاب الامتحان والأضواء في أسلوب المدح والذم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومع التوفيق للجميع إن شاء الله. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.